البركشن في الشاشه على فكره من الحاجات المهمه غير الكارديولوجي بالمره. البركشن بتاع اللانج كله بيكون لايت بركشن ما عدا الباك هيفي بركشن، لان الباك يحتوي على ريت ماسلز. البركشن بتاع اللانج بيبقى لايت بركشن الا الباك بيبقى هيفي بركشن لانه يحتوي على ريت ماسلز. لما اعمل بركشن لايت بركشن رفعه الصباع بتبقى خفيفه مش من بعيد. كده كده اي بركشن بنحرك الريسك. لما ترفع صباعك مسافه كبيره وتقبض بقوه يبقى اسمه هيفي بركشن. الهيفي بركشن ده يتحس ويتسمع، يسمعه الاخرون. اظن انا بعمل بركشن في الكارديولوجي كنت بسمعكم. يبقى الهيفي بركشن يسمع. الهيفي بركشن بعمله عشان اجيب ديب ستراكشر. يعني مثلا الابر بوردر اوف ليفر ده حاجه ايه؟ ديب. يعني حتى البوردرز اوف هارت كلها بتبقى ديب لان اللنج فوقيها. اما اللايت بركشن الخبطه بتبقى رفيعه، خبطه خفيفه، رفعه الصباع حاجه بسيطه، بجيب بيها سوبرفيشال ستراكشر ويحس ولا يسمع. اللايت بركشن يحس ولا يسمع. انا بخبط كده احساسي بالحاجه دي فاضيه ولا مليانه. عشان كده ايه من الاخطاء الوحشه دي تعمل بركشن تقول لهم بس بقى يا جماعه انا مش سامع. لا اتكلموا يا جماعه وانت لازم تحس. او مثلا ايه تيجي تكلمه مشهور انت ربنا تعمل بركشن تحط صباعك كده. تنزل ودنك كده. اسمعي. تقول بسمع حاجه اسمها البركشن احساس. البركشن ايه؟ احساس. يعني ايه احساس؟ انا حاسس بالحاجه دي فاضيه ولا مليانه؟ الحاجه دي فيها هواء ولا حاجه صلب؟ فاهمني ولا لا؟ يبقى البركشن احساس. نورمال لانج فيها هواء. لما اعمل لها لايت بركشن تبقى ريزونانت. يعني نورمال تبقى ايه؟ ريزونانت لان فيها هواء. لو الهواء بقى بزياده تبقى هايبر ريزونانت زي حالات الانفيزيما. مش انفيزيما يعني هواء زياده ولا ايه؟ مش انفيزيما يعني هواء زياده. لما يكون عندي الهواء زياده هيبقى الصوت بيسمع اكتر يبقى اسمه هايبر ريزونانس زي حالات الانفيزيما. انفيزيما لو اكتر من كده يبقى تمبانيك ريزونانس، طبله تنشن نيوموثوركس. او في مكان هنا مشهور جدا حته اسمها تروكس اريا. تروكس اريا ده الفندس اوف ذا ستومك دي فيها اير بابلز، فلما تخبط عليها تبقى ايه؟ بتطبل كده حاجه اسمها تمبانيك ريزونانس. يعني اعلى حاجه في البركشن نوت تبقى تمبانيك ريزونانس، ده بيكون على التروكس اريا. اقل منها بس عاليه هايبر ريزونانس مع الانفيزيما. اقل منها نورمال لانج اللي هي بتبقى ريزونانت. اقل منها صوت مكتوم شويه كده سيكه صغيره، مكتوم حاجه بسيطه يبقى اسمه امبيرد نوت مع حالات الكونسوليديشن. يبقى الصوت مكتوم سنه. اقل منها يبقى ضل. الصوت ضل ضايع. الصوت ضل ده الفايبروز والكولابس. بس الفايبروز بيبقى هيتروجينس والكولابس بيبقى هوموجينس. الكولابس اللنج كلها قفلت كده على بعضها فتخبط على الحته دي كلها فيها هوموجينس ضلمس. اما الفايبروز يبقى باتشي حتت وحتت، حتت ضل وحتت ريزونانس بنسميها باتشي ضلمس. ستوني ضلمس ده بيحصل مع البلورال افيوجن. مركز معايا لو في ميه في البلوره الصوت مكتوم جدا. هقول لك حاجه، لو عندي بالونه ومليتها ميه، بالونه ومليانه ميه وجيت تخبط عليه اخبار الصوت ايه يا ولاد؟ مكتوم جدا ضايع جدا. عشان كده يبقى اسمها ستوني ضلمس. يبقى احنا اعلى حاجه تمبانيك ريزونانس، هايبر ريزونانس، امبيرد نوت، ضلمس وستوني ضلمس. دول انواع البركشن. بس على فكره دي حاجه حتى انت عارف النجار بيروح يخبط كده على الخشب يعرف اذا كان هو خشب ده سميك ولا حاجه ثانيه. مثلا يعني الراجل بتاع البطيخ بيعمل ايه في البطيخه؟ يقعد يخبط لما ترن تبقى مستويه كده ومرمله وجميله، لما تبقى ضال يبقى لسه ما استوتش. انت ازاي تشتري بطيخه؟ زي البطيخه لازم تحط فيه ترن. لو بترن والله مش بهزر، لو بترن ده شيء حلوه. فاهماني ولا لا كده؟ وانتوا دكاتره برضه احنا الشرع بني ادمين يعني. ايه البطيخه بالنسبه لنا؟ لكن لما تبقى ضل صوت مكتوم دي مش مستويه. فاهماني ولا لا؟ طيب لازم تمشي ايدك على هذا الاحساس وتعرف تميز الريزونانس من الضل. انا مش بقول لك التفاصيل بتاعت الريزونانس والتفاصيل بتاعت الضل، انا عايزك تقول لي ريزونانس ولا ضل؟ ريزونانس ولا ضل؟ مش صعب. طيب لما نيجي نعمل بركشن لللاين بعمل بركشن للفرونت واللاترال والباك. الكلاسيكال بركشن in all areas in all spaces by comparison. يعني باجي في الميد لاين دي عظمه، بصوا عليا كده شويه، بصوا عليا بخبط
بعد كده حاجه اسمها باراسترنال لاين، كلافيكل انفرا وهكذا. بعد كده ميد كلافيكولار. والله ماشي كده، فاهماني؟ لغايه لما اجي اللنج. بعد كده انتيريور اكسيلاري، ميد اكسيلاري، بوستيريور اكسيلاري، سكابولار وبارا فيرتبرال وميد لاين واي. تقول لي احنا هنقضي عمرنا كله بركشن. عشان كده لازم محدش بيعمل كده. عملوا طريقه للطلبه. هنعمل في الفرونت لاين واحد، وفي الاكسيلاري لاين واحد، وفي الباك لاين واحد. هاجي في الفرونت في الميد كلافيكولار لاين. الكلافيكل دي عظمه بضرب هنا مباشره وهنا مباشره. اي عظمه بعملها ايه؟ دايركت بركشن. مره بنت في الزهراء الدولي دخلت تعمل بركشن في الكلافيك عملت كده. ضربت على صباعها. من 5 سنين، البنت دي مش لاقيها لغايه دلوقتي. ايوه ذا موست مالجنت ستاف، 6 على 6، فاهماني ولا لا؟ عملت بركشن ازاي؟ بس هو القاعده بتقول ايه؟ لما تخبط على عظمه تخبط ازاي؟ تخبط ازاي؟ يبقى الخبط مش فاكرين الاسترنم؟ هو نفس الكلام، يبقى اي عظمه لازم اخبط عليها. دايركت بركشن، خلاص كده؟ الدايركت لما اكون في السبيس، انا مش بخبط، انا بحط صباعي، انتوا فاهمين بقى؟ بحط صباعي في السبيس. همشي كلافيكولار انفرا كلافيكولار سكند ثيرد وهكذا. وانا ماشي سبيس باي سبيس. وانا ماشي في اليمين في الميد كلافيكولار، الشمال في الميد كلافيكولار، ممكن اجي اطلع بره شويه عند الرابع والخامس وارد تاني. اللاترال ابعد عن القلب يعني، انا كده بعيد اصلا. خليه يرفع ايده لفوق، وباجي في الميد اكسيلري، اول سبيس في الاكسيلر 4 مع 4 5 6 لغايه لما اوصل للليفر. بعد كده بعد العين ويربع، دايما انا بعمل باك يكون مربع. وهو مربع السكابولا بالباك. هعمل بركشن فوقيها وبينها وتحتها. فاهماني ولا لا؟ بعمل بركشن في كل حته، طبعا محتاج مننا تريننج وهنعمله ان شاء الله. هنعمل بركشن حدودي فين؟ لازم اوصل هنا للليفر. مثلا الليفر في الخامس او في السادس، يبقى انا بقف في الشمال عند السادس. هنا في السابع او في الثامن بوصل عند الثامن، هنا في العاشر او في ال11 بوصل عند ال11. يبقى انا نهايه اللنج هو بدايه مين؟ الليفر. نهايه اللنج هي بدايه الليفر، يبقى دي حدودي. قصر عيني فقط. لو طلب منك في الامتحان بركاسة شيست، ده سؤال خادع، سؤال جزمه. ليه بقى؟ بركاسة شيست، التشيست وما حوى. وده بيتسال في واحده بس. بركاسة شيست يقول لك ايه بقى؟ تجيب الابر بوردر اوف ليفر، تجيب الكارديال بركشن كامل، ثم التشيست بركشن والسبيشال ارياز. يعني هو كله بقى ايه؟ بس انا عايزك تتكلم كده. بركاسة شيست تقول له ايه؟ انا هجيب الابر، يقول لك هتتكلم اشتغل. بعد ما تخلص تجيب مين؟ القلب. فاكرينه ولا مش انتوا؟ بعد ما خلصوا قول له تعالى اللنج بقى. خلص اللنج، خلصت، لا اروح ماسك حاجه اسمها ايه؟ ايه رايك في السؤال ده؟ سؤال عنيف، سؤال طويل، ماشي؟ في الجامعات الاخرى او في معظم الدكاتره التانيين يعني يقول لك ايه؟ بركاست اريا، بركاست روبس اريا، بركاست التشيست فروم فرونت، بركاست التشيست فروم، ينقي لك ايه؟ حته، الا في واحده تقول لك ايه؟ بركاست ايه؟ الوحده الوحيده اللي بتعمل بركشن القلب هي وحده دكتوره عائشه بيه. ودول على الديسك. ودول ايه؟ هم ملوك البركشن. بركشن، ايوه لازم. مين كان في الوحده؟ لا 5 بس بركشن. لا مش هيتكتب ده. بس 5 مش بيدقوا عليكم قوي. يا سلام، انتوا ساعتها مش عارفين غير ده. طيب اهم من اللانج بركشن في سبيشال اريا صفحه تاريخيه. 3 سبيشال ارياز. على فكره انا ماشي على السكيم بتاعي، بركشن الايه؟ اللانج وسبيشال ارياز، بين اريا، تروكس اريا، كرونيك ديسكوس. بين اريا اوف ذا تشيست، اريا اوف هارت نوت كفرد باي لانج. اريا اوف هارت نوت كفرد باي لانج تيشو. لو ادي رايت لانج اهي، دكاتره خليكم معايا شويه. وادي الليفت لانج اهي. في السبيس الرابع والخامس على الناحيه الشمال ما بين الليفت باراسترنال لاين وبين الليفت بوردر اوف ستيرنم والباراسترنال لاين في حاجه اسمها بير اريا. ركزوا كده معايا. الحته دي حته من القلب مش مغطيه باللانج. ديفينيشن بير اريا الجزء المكشوف. اريا اوف هارت نوت كفرد باي لانج تيشو، موجوده في الناحيه الشمال. الليفت فورس وفيكس هطلعها ازاي؟ ادي الاسترنال انجل، يبقى دي السكند الثيرد الفورس والفيكس اهو. من الليفت بوردر اوف ستيرنم لغايه الباراسترنال لاين. ايه الباراسترنال لاين؟ ميد واي ما بين الليفت بوردر اوف ستيرنم والرين كلافيكولار. يبقى هذا المكان حته من القلب. لما اجي اعمل لها بركشن من بره لجوه كده ينفع؟ ومن فوق لتحت ينفع. يعني كده ينفع وكده ينفع. بص عليا، باجي كده وادخل عليك
او اجي كده. كده صح وكده صح، الاثنين صح. اهم حاجه باقي ان الريزونانس على الضلع. مش دي حته من القلب يا ولاد؟ المفروض ان فيها دم، فلما اخبط عليها كده ايه؟ تبقى ضلع. فانا هاجي من بره لجوه وادخل عليه وادخل عليه. هاجي من الريزونانس الاقي هنا في ضلمس. او اجي من فوق من الريزونانس انزل على الضلمس. فهمت ولا لا؟ ودي حته من القلب مش متغطيه باللنج تيشو. بعمل لها لايت بركشن، ما تعملش دي. لو عملت دي بركشن انت بتجيب القلب من تحت كده كده. مش احنا قلنا عايزين، انا عايز اجيب الايه؟ اللنج. اصل مرات اللنج تكبر في حالات الفيزيما. لما اللنج تكبر كده او تكبر كده تعمل انكروشمنت على مين؟ يعني عملت زحف على البيك اريا. اند ات از ذا شورست ساين فور الفيزيما. دخلت على عيان صدره منفوخ. فالدكتور قال لك حالتك ايه؟ تقول له سي او بي دي. يقول لك يعني ايه؟ تقول له يعني كورونيك اوبستراكتيف برونكايتس والانفيزيما. يقول لك تعرف ازاي ان عنده الانفيزيما؟ تقول له في بارل شيب تشيست. يقول لك مش كفايه، عايز ذا شورست ساين. تقول له اعمل بركشن للبيك اريا. يقول لك يعني ايه بيك اريا؟ تقول له اريا اوف هارت نوت كفرد باي لانج. مش يقول لك فين مكانها؟ تقول له في الليفت فورث اند فيفث انتركوستال سبيسز فروم ليفت بوردر اوف ذا ستيرنم تو ذا ليفت بارستيرنال لاين. يقول لك اعمل لها بركشن. اعد، لازم اعد، لازم اعد قدام الاكزام. سكند، ثيرد، فورث، فيفث، سؤال بره الوقت. لاين بركشن. تلاقيها ريزونانت. ريزونانت ات از ذا شورست ساين فور الفيزيما قولا واحدا. تبصم بالعشره من الحاله فيها ما فيهاش هزار. فهمتوني ولا لا؟ على فكره لو في ليفت سايد النيوموثوركس يعمل كده برضه، لكن الفيزيما طبعا هي الاشهر. النيوموثوركس ده ليه حاجات ثانيه كتير يعني. يا جماعه عندي سؤال عكسي. في سؤال عكسي. مش دي المساحه بتاعتها؟ هل ممكن مساحتها تكبر؟ ايوه شاطرين. لو الليفت لانج دي كولابسد او فايبروتيك يبقى المساحه المكشوفه ايه؟ وسعت، صح ولا لا؟ او بص يا دكتور الشاطر قال لي ايه؟ لو الرايت فينتريكل كبر. اشمعنى الرايت فينتريكل؟ هو البوست يبقى عندي بريكارديال افيوجن. انا هنكتب جنب بير اريا والله العظيم سؤال. اهم سؤال في التشست كله اكزام البير اريا. ايه رايك بقى؟ اهم سؤال على الاطلاق بحذافيرها. سهله يا ولاد، على فكره سهله وبسيطه. دكتور ممكن نعملها مع الكارديال بريكشن؟ ينفع. كل القلب بعمل له هيفي بريكشن الا البير اريا لاين بريكشن. كل الهارت هيفي الا البير اريا. انت فهمت ليه؟ عشان اشوف حاجه مغطيها ولا لا. وكل اللانج لاين بريكشن الا الباك لانه فيه ثيك ماسلز. تروبس اريا. area of the chest overlying the fundus of the stomach which contain air bubbles. دي ارقام بوردرز. يعني البوردرز بتاعتها رخمه شويه. باخد نقطه اولى، ناس قالت في الخامس وناس قالت في السادس وناس قالت في السابع. كله في الميد كلافيكولار لاين. هوصلها بتسعه في الميد اكزيلاري لاين، 10 11 اللي هو الكوستال مارجن في الميد اكزيلاري لاين، وبرجع للضلع رقم 8 ليفت ايبس كوست وكوندرال جانكشن. لما اوصل دول ببعضهم دي حاجه اسمها تروبس اريا. بص لي عشان تفهم. انا بطلع السيرنال انجل يبقى دي السكند، الثيرد، الفورث، الفيفث، 5 أو 6 اللي يعجبك. وبعدين انزل كده 7 8 9 مايل كده. 10 11 اخر عظمه هنا في الميد اكزيلاري. وهنا انا كنت في 6 7 8 برضه اخر عظمه هنا. كوستو كوندرال يعني الضلع هو داخل في الضلع اللي قبليه اخر الكارتلج، ده اسمها كوستو كوندرال جانكشن. رفلي كده رفلي. اي حد يجيب ايده اليمين يحط الصبع على الليفت نيبل مكان ايده هو ايه؟ هو تروبس اريا. فهمتني ولا لا؟ بس ده لو محدش شايفك بصراحه، لو محدش شايفك حط ايدك كده واشتغل. لو حد شايفك لازم ايه؟ سكند، ثيرد، فورث، فيفث او 6. واجي هنا وانزل ايه؟ 7 8 9 10 11. واجي هنا 8. يبقى هذا المكان. انا والله بعمل كده، بحط ايدي كده واقعد اقول 5 يا دكتور ودي 9 ودي 11 انا حافظه ودي 8 معايا بشتغل. مش قصه. انا تقول له بص على الصوره وتقول ايه؟ كانك طلعتها يعني. اهم حاجه تبقى عارف ان المكان ده اسمه ايه؟ هذه التروبس هي الفندس. الفندس يعني فيه اير بابلز، يعني فيه هواء، يعني مخبط عليه ايه؟ لا تبان يهمني فيها بقى الجغرافيا بتاعتها. جاي لها من فوق يا اولاد من هنا اللانج والجلور، ومن تحت هنا في الابدومين، وعن يمينها الليفر، وعن يسارها سبلين، وهي مين طبعا؟ الستومك. مش كده ولا لا؟ فهي نورمال المساحه دي تنبني كريزنس. لو لقيت ضامن جاي من فوق يبقى في ميه جايه من فوق، ده بلورال افيوجن. ضامن جاي من تحت يبقى سايتس من على اليمين، مع الشمال يبقى الضامن من 4 اتجاهات. من فوق بلورال افيوجن تتقال كده، ومن تحت اسايتس. من على اليمين هيباتوميجا، من على الشمال فينوميجا. لو قال لك وايه كمان؟ تقول له ماس، تيومر، كولي فلاور ماس وجاستريك كارسينوما، تيومر وفيرش. لو قال لك وايه كمان؟ تقول له فول ستومك. يعني واحد واكل فول تانكر.
هو طبعا حتى لو حد واكل الفندس بيكون فاضي. بس عندنا كده احنا مش كده؟ يعني كله هيتملي. فبالتالي بس انا بضغط لكم في حاجه. ايه اللي يعمل دانس على التروبس ايه؟ غلط. ما ينفعش ده اول حاجه، ده اخر حاجه. اول حاجه اقولها ايه؟ من فوق من تحت يمين شمال وخد نفس وايه كمان؟ ماس وايه كمان؟ فول ستوب. فهمت ولا لا؟ عندي سؤال عكسي. هل ممكن المساحه بتاعتها توسع؟ توسع من فوق عامل لوبكتومي او فايبروز او كل ده. توسع من ناحيه اليمين شرونج من ناحيه الشمال. دي مهمه. عامل سبرينكتومي من كل الاتجاهات لو في عندي دايليتد ستوب. التروبس هي مشتركه ما بين التشست والابدومين. بتصير في التشست ماشي وبتصير في الابدومين ما يدورش. طبعا انا ممكن اجي احدد مكانها واجي في النص واطلع واروح كده وكده في الاربع اتجاهات. او بحط في ناس تحط صواحها وتخبط على كل الصوابع. يعني كل حد يعملها بطريقه. احنا هنتعلم الطريقه الحلوه ونشتغلها كلها سهله. فيها مشكله التروبس ايه؟ طيب الاريا الثالثه اسمها كرونيك اسمها اللي هو الحته دي. الحته دي التجويف ده اللي هو اريا اوف ذا تشيست اوفرلاينج الايبكس اوف لانج. الحته بتاعت الايبكس ده الايبكس اهو. هنا كده في الكلام ورا في ترابيزيوس وميديال روت اوف ذا نيك. ودي بوردرز ما تاكلش عيش ما يحبوهاش. لما تقول الكلابيكل وده اللي احنا هنشتغل اصلا. كلابيكل وترابيزيوس ترابيزيوس نصب وروت اوف ذا نيك. لكن هو بيحبوا دايما عظم يعني. ركزوا عشان الحته دي رخمه شويه. anteriorly medial 2/3 of the clavicle وبحط نقطه. posteriorly medial 1/3 of the spine of the scapula وبحط نقطه. من قدام medial 2/3 of the clavicle وبحط نقطه. من ورا medial 1/3 of the spine of the scapula وبحط نقطه. لما اوصل النقطه دي بالنقطه دي يبقى اسمه lateral border. يبقى النقطه اللي قدام فين؟ الجنكشن ما بين التلتين والتلت. ومن ورا الجنكشن ما بين التلت والتلتين اوصلهم لبعض يبقى اسمه ايه؟ طيب الروت اوف ذا نيك من الاسترنوكلافيكولار لغايه ترانسفيرس بروسيس اوف سي 7. سي 7 اللي هو العظمه البارده وعلى نفس عسل. لو جيت وصلتها للاسترنوكلافيكولار ده اسمه روت اوف ذا نيك. تيجي تقف من ورا العين تعمل لها بركشن من جوه البطن. المفروض الحته دي هواء. انا جاي من الضل ريزمس. الحته دي هواء فيها هواء. ده الايبكس. لو لقيت فيها ضلس يبقى انا عندي ايبك ليجن. وده سؤال ايه الحاجات اللي تحب تيجي في الايبكس؟ في 3 مشهورين واشياء اخرى. المشهورين تي بي بانكوس تيومر فرينداندرز نمونيا. فرينداندرز اللي هي اسمها الثاني ايبيكال نمونيا والثالث كليبسيلا نمونيا. يبقى فرينداندرز نمونيا اللي هي ايبيكال وكليبسيلا نفس المعنى. ولو في ثيكنينج في البلورا، لو في عندي فايبروزس في الايبكس، كلها حاجات ربما تؤدي الى ايه؟ ربما تؤدي الى ضلنس على الكورونيك. في سؤال بوستي عن لو في حد ولاد ازهر اسمه كده بركاس سبيشال اريس اوف ذا تشيست ب 25 درجه. بركاس سبيشال اريس بس بركشن انت بتشتغلوا خلاص. تدخل تعيد وتشتغل. فيها ايه يا ابني كذا، فيها ايه يا ابني كذا، فيها ايه يا ابني كذا. هو السؤال كده. الصفحه دي بركاس سبيشال اريس اوف ذا تشيست. ده سؤال بيبقى سؤال بوستي كده. الدكتور ما بيتكلمش معاك. انت بتعمل تكنيك وخلاص. تايلر بركشن مهم جدا. وركزوا معايا عشان مش هسيب فيه بره. اللي هيسالني بره هزقه. كله ركز معايا. سيب اللي في ايدك يلا. طب الحته دي رخمه، ركز معايا. انا باجي بعمل هيفي بركشن، ببدا من السكند سبيس واعمل هيفي بركشن. ركزوا معايا كلكم. ريزونانس ضغط. اول ما بوصل للضغط بقول له خد نفس واكتبه. واخبط تاني الاقي الحته اللي كانت ضل بقت ريزونانس. دي معناها ان الحاجه دي ليفر يعني انفرا ديافراجماتيك. انا وصلت الليفر كان ضل، لما قلت له خد نفس الديافرام زق الليفر اللي تحت، فالحته اللي كانت ضل تحولت الى ودي معناها ايه؟ مش معناها ليفر. معناها ان الحاجه اللي كانت عامله ضلس انفرا ديافراجماتيك. واشهر حاجه انفرا ديافراجماتيك مين؟ بس ممكن تبقى حاجه ثانيه. ممكن بس سب فرينيك ابسنس. فاهمني ولا لا؟ ممكن قصايد اي حاجه بس حاجه تحت مين؟ اهم حاجه انها حاجه تحت مين؟ فاحنا مش هنقول بقى ايه ليفر، هنقول انفرا ديافراجماتيك ليجن. يبقى دي حاجه انفرا ديافراجماتيك والسائل. دي الحاله الاولى فيها مشكله. الحاله الثانيه ركزوا عشان مرتبطه بيها. ريزونانس ضل. خد نفس واكتبه. ضل. اطلع لفوق. ريزونانس هي الحته دي ضل بالنفس ومن غير نفس. يبقى دي حاجه سوبرا ديافراجماتيك. بأمارة ايه؟ انها ما اتغيرتش بالنفس. ما هو النفس الديافرام اتحرك. فهمتوني ولا لا؟ لكن هي ما اتغيرتش لانها حاجه فوق الايه؟ نمونيا، ماس، كونسوليديشن، برونكيت، اي حاجه بس حاجه فوق. طالما فوق الديافرام اسمها سوبرا
في مشكله في الاثنين دول، في واحده ثالثه. اولها خايف، والله العظيم خايف. ربنا يستر، والله ربنا يستر اهو، والله خايف. ريزونانس ريزونانس ريزونانس، ضل، خد نفس واكتمه، ضل، اطلع لفوق، ضل، اطلع لفوق، ضل. ما انا كنت خايف. هو حسبته ليه؟ بلورال افيوجن. مش بقول لك انا خايف. ريزونانس ريزونانس ريزونانس، ضل، خد نفس واكتمه، ضل، اطلع لفوق، ضل، اطلع لفوق، ضل. الديافرام شغال. التو المفروض الديافرام اليمين والشمال، الرايت كوبرا والليفت كوبرا يتحركوا مع بعض لتحت. انا مع بعض لفوق، ركز معايا، محدش يتكلم خالص، اللي عارف يسمع. واحد عنده في الناحيه اليمين ديافراجماتيك باراليسيس، فجاي ياخد نفس، الناحيه الشمال نزلت، لما نزلت زودت النيجاتيف بريشر، راح ساحب اليمين لفوق، فالابدومينال كونتنت طلعت كده، فالحته اللي كانت ريزونانس مع النفس تحولت الى ضل. يبقى انا عندي ايه؟ ريزونانس ريزونانس ريزونانس، ضل، خد نفس واكتمه. بدل ما الديافرام ينزل عمل ايه؟ هو الشمال نزل بس اليمين ايه؟ لما طلع لفوق الحاجات دي اتشدت كده، فمفيش فراغ عندنا في جسمنا طالما حته فضيت، فتلاقي الكونتنت دخلت كده، فتلاقي الحته اللي كانت المفروض تبقى ريزونانس اصبحت ايه؟ ضل. يبقى ده اسمه ديافراجماتيك باراليسيس. الله يبارك لكم، ركزوا معايا. واللي انا عملته من تحت لفوق ده اسمه ريفيرس تايدال بيركشن. اسمه ايه؟ ريفيرس العكسي، ريفيرس تايدال بيركشن. ده سؤال ام سي كيو. ريفيرس تايدال بيركشن كان دايجنوز، يحط لك شويه حاجات، تختار كلمه ديافراجماتيك باراليسيس. عايز اقول جمله، هقول جمله. تايدال بيركشن كان ديفرنشيت بتوين انفرا ديافراجماتيك، سوبرا ديافراجماتيك، اور ديافراجماتيك باراليسيس. يقدر يفرق الحاجه دي. انفرا ديافراجماتيك دي الحاله الاولى، سوبرا ديافراجماتيك دي الحاله الثانيه، او ديافراجماتيك باراليسيس دي الحاله الثالثه. ان شاء الله في الاشعاعات هقول لكم حاجه، يجي العيان على جهاز الاشعه كده واقول له اقف كده، تعالى اقول له امسك حاجه فوق مثلا وخد نفس جامد. انا بربط الاشعه هو ايه؟ عشان يبقى في فول اكسبانشن، هو واخد نفس، فبص على الاشعه المفروض الديافرام ده نازل، الاقي الناحيه اليمين مثلا طالعه لفوق قوي، او الناحيه الشمال طالعه قوي عن الثاني، مع انه هو بيعمل الاشعه لازم يكون ايه؟ فول انسبيريتد، يعني تبقى نازله لتحت. لقيت واحد طلع لفوق والثاني نازل، يبقى ده دايجنوستيك فور ديافراجماتيك باراليسيس، ويقولوا عليها يقول لك بارالايز ديافرام موفز بارادوكسيكالي ديورنج انسبيريشن. موفز بارادوكسيكال يعني ايه؟ يعني بيتحرك حركه عكسيه، المفروض ينزل لتحت، هو طلع لفوق لانه مشلول. طب ايه اللي طلعه النيجاتيف بريشر؟ انا خلصت. ايه ده؟ يعني هو كده لازم يونيلاترال؟ يس، لو بايلاترال اي سي. نعم، مش هعمل كده. نقول لك انا خلصت. اولها تاني؟ يعني لا انا خلاص الحته دي. اطمن ولا ايه؟ تاني؟ من اول فين؟ كله. ولا ايه؟ عناية. سؤال مطلوب مني. ريزونانس ريزونانس ريزونانس، ضم، خد نفس واكتبه. بقى ريزونانس. قولي بقى ده ايه؟ انفرا ديافراجماتيك، ودي سهله زي الليفري. ريزونانس ريزونانس ريزونانس، ضم، خد نفس واكتبه. ضم، اطلع لفوق، ريزونانس، الحته دي بس اللي ضم، يبقى دي حاجه فوق الايه؟ سوبر ديافراجماتيك. سهل؟ التالتة دي الخوفات. ريزونانس ريزونانس ريزونانس، ضم، خد نفس واكتبه. ضم، اطلع لفوق، ضم ضم، يبقى ديافرام تتشد لفوق، يبقى اسمها ديافراجماتيك باراليسيس. ماشي يا ولاد؟ ده اسمه تايدال بيركشن. سؤال شهير، اعمل لي تايدال بيركشن يا ابني. احنا بنعمله في حاله الكارديولوجي هارد، مش كده ولا ايه؟ حاسس ان هو ليفر وخلاص، انفرا ديافراجماتيك اللي هو النورمال، يعني اللي هو فيه ليفر، في بتقول لك انا النورمال لازم تقعد تشتغل. شفت النظام مش عايزه من مره اشرب عليه اصلا. اتلدق اتلدق. هناخده في الاسايس لكن مش في الجسم. انا عارف. دكاتره، مين يرزع لي جمله كده؟ عايز اسمع جمله كده. عايز اعمل كومنت على البركشن في حاله سي او دي. دي جمله حلوه قوي. ايوه، هايبر ريزونانت تشيست with encroachment of their area. سهله؟ هايبر ريزونانت تشيست، صح؟ لان الهواء بقى ايه؟ ودخلنا على مين كمان؟ with encroachment of their area. يبقى الكومنت كده في حالات الايه؟ في حالات الاستثناء. واحد عنده فايبروزس في اللنج اليمين.
يبقى البركشن بتاعي هيتروجينس دامس. هيتروجينس دامس، واحد عنده بلورال افيوجن في الناحيه الشمال يبقى بيزل ستوني دامس. حد فاهم حاجه؟ مش هنعمل الاسطمه دي عشان نركب عليها ولا ايه؟ فاحنا عايزين نركب عليها. طيب قبل ما ادخل على الاسكالتيشن عندي كلمتين. الكلمه الاولى انا عندي انسبيريشن واكسبيريشن. النورمال ماسل فور انسبيريشن هما الديافرام والانتركوستال، عشان تاخد نفس الديافرام هو اهم عضله بينزل لتحت فيزود النيجاتيف بريشر يدخل الهواء فانت بتاخد نفس ويساعده ساعات الانتركوستال ماسل. اما الاكسبيريشن از باسيف، الاكسبيريشن بيبقى باسيف، كل عضله بترجع لطبيعتها. يعني يجي الدكتور يقول لك مين يا ابني الماسل اوف انسبيريشن؟ تقول له الديافرام، يقول لك ومين كمان؟ تقول له الانتركوستال، يقول لك طب مين يا ابني الماسل اوف اكسبيريشن؟ تقول له بطل هبل مفيش، هو الاكسبيريشن ايه؟ مفهوم الحته دي ولا لا؟ لكن لو كان عندي ريسبيراتوري ديستريس بيكون في عضلات بتساعد في الانسبيريشن غير اللي احنا عارفينهم، وعضلات بتساعد في الاكسبيريشن ما تشتغلش غير مع الانسبيريشن. ده في الريسبيراتوري ديستريس اسمها اكسسوارز، يعني عضلات ايه؟ مساعده. العضلات المساعده دي مع الانسبيريشن العضلات اللي بتتغذى. تعرفوا حاجه مش عارفين بطن عارفين، تعرفوا حاجه اسمها سباينال بارتس اوف اكسسوري بيغذي مين؟ خلاص الترابيزيوس والسترنوماسويد. ها الترابيزيوس والسترنوماسويد دول بيساعدوا في ايه؟ اكتب جنبهم كده، اكتب جنبهم سباينال بارت اوف اكسسوري. دول بتوع السباينال بارت اوف اكسسوري. وتحت السترنوماسويد في عضله كده صغيره اسمها سكاليني ماسل بتساعدهم هي كمان. لكن ترابيزيوس والسترنوماسويد على فكره ام سي كيو. الاكسبيريشن لاتيسمس دورساي و سيريتاس انتيريور والابدومينال ماسلز حتى الشفايف بيرسن جيبس. شايف الان بيجي بالازرق؟ بيرسن جيبس تو انكريز انترا برونكيال بريشر كيبنج بيتنت الفيلاي. مش الكلام ده؟ مش الكلام ده؟ مش مكتوبه خالص البيرسن كانت مكتوبه هناك ازاي؟ يعني احنا قلناها اصلا. طيب طب بص الحته دي بس الله يبارك فيك، بصوا بس شويه. انا يا اولاد عندي سي او بي. قولوا لي بعد الشر يا دكتور ولا حاجه؟ يا ساتر عليك، هو عندي بروكا لازمه جاي دوري الاتاك. فانا قاعد في المستشفى ما اعرفش انام على السرير. عندي بقى لما بنام كده سلبي منفوخ جدا فالبريشر بيزيد فاكرين؟ فاقوم اتخنق فتاني قاعد يا اما حاطط كرسي قدام عمال اعمل كده يا اما حاطط ايدي جنب عمال اعمل كده. انا بشغل كده لاتيسمس دورساي فاهماني ولا لا؟ وسيريتاس انتيريور كمان. ولا عنده سي او بي دي وبروكا اللي مش عارف يخلص مشكلته في الاكسبيريشن فبيقعد القعده دي. قالوا عليها تراي بود بوزيشن بتاعت بوزو. تراي بود بوزيشن ليها صوره في الرابله. ايوه دي صفحه كام؟ 85. العين اللي عايش في الاي سي يو ده عنده ريسبيراتوري ستريس. القعده دي يا اولاد القعده دي مشغل ايه؟ اكسسوارز. يبقى بيشغل عضلات عشان يخرج الهواء. هو مش عارف يخرج بسهوله، تقول لي مش هو باسف في الظروف العاديه، لكن لو كان عنده اوبستراكتيف اير واي ديزيز لازم يشغل ايه؟ لازم يشغل اكسسوارز. لما تدخل تلاقيه قاعد القعده دي ده سيفير ريسبيراتوري. انتوا عارفين الصوره اللي في كتاب واحد في الاي سي يو؟ والله ده اي سي يو. فاهميني ولا لا؟ يعني واضح ان الحاله خطيره وخطيره جدا. ما تستهونش من قعده العيان، قعده العيان مهمه. ربما يكون جاي لك وقاعد في الاستقبال واخد المنظر ده تحديده بسرعه في المستشفى، ده ما يروحش، ما ينفعش يروح. فهمتوني ولا لا؟ مع السيفير برونكيال ازمه وحالات السي او بي دي. الحته بتاعت الاكسسوارز مهمه. الحته بتاعت الاكسسوارز ماسلز مهمه عشان بيلعبك فيها كام اس كيو. انا دلوقتي عايز الهواء ده. انا مع الانسبيريشن بوسع الاير واي، مع الاكسبيريشن بضيقه. ايه رايك ان هو ضيق؟ فانا مع الانسبيريشن بوسعه شويه ومع الاكسبيريشن بضيق الاير واي اللي هو ضيق. فانا عايز عضلات تضغط على الالفيولاي عشان تخرج الهواء. بشغل لاتيسمس دورساي. لما انا بسند ايديا كده قدامي او بعلقها على حاجه يبقى انا بشغل لاتيسمس دورساي. فهمتيني ولا لا؟ يبقى انا بعمل فورس كونتراكشن لهذه العضله فبطرد الهواء ده. خلاص؟ مالك كده؟ قولي فاهم. طيب لما يجي لك كوليك تشيست تعرف ازاي هو كومبنسيت ولا لا؟ قول نعمل اي بي جي مكتوب عندك كده حته طيب 1 يبقى عنده هايبوكسيا بس، طيب يبقى عنده هايبوكسيا او هايبركابنيا. تعالى بقى لموضوعنا، ايه هو موضوعنا؟ ما اجمل ان تكون منظما. اجمل حاجه في الدنيا في حد منظم وانت بتتكلم. فاتفقنا انسبكشن انا بمشي بالسيستم ده، بالبيشن بالسيستم ده، بركشن. على فكره احنا بيتريقوا علينا الدكاتره اللي ما يعرفوش الشرح، يقول لك بتوع الكورسات بيحفظوك، احنا بنحفظك. احفظ السيستم، احفظ الطريقه وامشي بيها، احنا اللي بنحفظ يا باشا.
انت اشتغل كده مش هتنسى حاجه. لكن كلمه من الشرق وكلمه من الغرب والله العظيم ما انت محصل اي حاجه. نفسي تروح تعمل الاسطمبه دي قدامك وتجربها في كل ما تذاكر مره تقول اللوكال لوحدك. الاوسكالتيشن اعمل كده. هعلق على الاير انتري، دخول الهواء وخروج الهواء. دخول الهواء عامل ايه؟ البريث ساوند دي كلمه مهمه عايز اقولها النهارده. ثم اديشنال ساوندز وقلنا اوريدي فوكال ريزونانس. كلمه اير انتري دخول وخروج الهواء. انا بحط السماعه هنا وهنا وهنا كله باي. لا. اشوف يا ولاد الناحيتين زي بعض ولا في ناحيه اقل؟ الناحيتين زي بعض اقول ايه؟ انت اخبارك ايه؟ انت نورمال اير انتري بس انت الناحيتين زي ما بتقولي عليها ايكوال اير انتري. مريض البرونكيال ازمه او مريض السي او بي مش المرض في الناحيتين؟ فما تقولش قليل ولكن نقول ايه؟ ايكوال اير انتري. مريض الفايبروزس في الناحيه الشمال ديمينش اير انتري او ديكريز اير انتري في الناحيه الشمال. مريض النمونيا في الرايت لوب يبقى ديكريز اير انتري في الحته المصابه اللي هي الرايت مامري اريا وهكذا. عنده فايبروزس تحت بس هنا يبقى ديكريز الانتري تحت بس هنا. يبقى الفكره الانتري بيقل في الحته دي يا ولاد. واللي عايز اقول لو كان المرض في الناحيتين ما تقولش قليل، ما انت بتقارن الناحيتين بعض فتقول لي عليها ايه؟ ايكوال ان بوث سايدز. انتهى الكلام ولا اقول تاني؟ سهله ولا اقول كمان؟ اصحى يا مطر معايا ولا ايه؟ تمام؟ بص يا ولاد اجمل حاجه هنقولها واهم حاجه وهشرحها بعمق شويه وهناخد وقتنا زي ما احنا عايزين. انا اهم حاجه تفهم. هنتكلم على حاجه اسمها البريث ساوند. هنخلصها ونتكل على الله. البريث ساوند دول نوعين، يا فيزيكولار بريثنج يا برونكيال بريثنج. كلمه فيزيكال باللاتيني يعني الفيولس. كلمه فيزيكال يعني الفيولس. يعني ايه الكلام ده يا دكتور؟ يعني طبيعي عندنا دي تيرمينال برونكيول الهواء دخل فيها دخل كده الهواء وبعدين لف هنا ولف هنا ولف هنا وعمال يعمل كده جاز اكسشينج وخرج تاني. اعتمدنا في التنفس بتاعنا على مين؟ على الفيزيكس الالفيولاي فقالوا عليها فيزيكولار. فيزيكولار هو الفيولار. طب احنا كناس نورمال مش هو بيدخل في التراكيه للممبر والقاع يفضل ماشي لغايه التيرمينال برونكيول لغايه الالفيولاي ويلف ويخرج. يعني احنا كلنا بنعتمد على مين في التنفس بتاعنا؟ على الالفيولاي. فالتنفس بتاعنا اسمه ايه؟ الفيولار اللي هي اسمها التاني باللاتيني فيزيكولار. يبقى فيزيكال يعني الفيولس، فيزيكال يعني الفيولس. يبقى فيزيكولار بريثنج اللي هو الطبيعي بتاعنا. هذا التنفس الطبيعي بيكون صوت سوفت اسمه راسلينج. راسلينج يعني صوت كحفيف الاشرار، صوت ناعم. هو انت سامع صوت النفس بتاعك؟ سوفت راسلينج. كمان يا ولاد مفيش اي فواصل ما بين الانسبيريشن والاكسبيريشن. لاحظ كده، خد نفسك يا دكتور الطبيعي براحتك. انت مثلا انت وصلت لقمه الانسبيريشن بيدخل في مين؟ انت ممكن توقف براحتك، لكن لو انت بطبيعتك الانسبيريشن ثم الهواء دخل لم يتوقف، وقف ما وقفش. كمان لاحظ حاجه، خد نفس يا دكتور. هتلاقي ان الانسبيريشن عندك طويل والاكسبيريشن صغير. الانسبيريشن 2 اكسبيريشن 3 or 4 to 1. يعني مده الانسبيريشن اطول من بنسبه 3 او بنسبه 4 الى 1. حد عارف ليه؟ عشان حاجتين. الانسبيريشن اكتف والاكسبيريشن باسف. يعني المجهود في مين؟ والاكسبيريشن حاجه بس كل عضله بترجع لمكانها فمش محتاج مجهود. الحاجه الثانيه الفيولاي ار تندد تو كولابس. عايزه تقفل. انا بقول لكم اكزامبل مش هتنسوه ابدا. البالونه. اديت كل واحد منكم بالونه بتاعت اطفال قلت لك انفخ بتاعك بره قلت لك انفخ على الاخر. فانا نفخت البالونه. تقعد تتعب وانت بتنفخ وبعضكم اصلا ما يعرفش ينفخها. وجيب حد ينفخها. فاهمني ولا لا؟ تقعد تنفخ فيها تاخد دقيقتين على ما تكبرها. لو قلت لك فضي البالونه هتعمل ايه؟ هتعمل اي حاجه؟ هي هتفضي. انت نفختها في دقيقتين هي فاضت في نص دقيقه. هتفهم حاجه؟ كذلك الالفيولاي بتاعتها انفخ الالفيولاي. فضي الالفيولاي. فهمتوني ولا لا؟ يبقى المجهود اكتر مع مين؟ لكن الاكسبيريشن باسف. وكمان اللي بيخلي الهواء يخرج بسرعه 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 ان الالفيولاي عايزه ايه يا ولاد؟ يعني ايه تنزل تاكل؟ فيها الناس تنزل تاكل عايز تقفل بسرعه قفل بسرعه قفل. ده انت لما بتدخل هواء ده رغم عنها ده عكس ارادتها. الالفيولاي بطبيعتها عايزه ايه يا ولاد؟ انت عارف يا دكتور لولا البلورال ساك وده موضوع بعدين يعني لولا البلورال ساك في نيجاتيف بريشر بيسحب الالفيولاي كان زمان قفلت. فهمتوني ولا لا؟
مش كده في عندنا شويه ريزيدوال فوليوم قاعدين هنتكلم عليها بعدين، خليك معايا دلوقتي. يبقى نورمال بريث ساوند عندنا كلنا اسمه ايه؟ فيزيكولار بريثنج. ايه مواصفاته؟ صوت راسلينج. مفيش جاب ما بين الانسبيريشن والاكسبيريشن. الانسبيريشن طويل والاكسبيريشن صغير. لو حد حصل له برونكيال ازمه ديورنج الاتاك او سي او بي دي على طول بقى الاير واي بتاعه ضيق، اصبح التنفس بتاعه حاجه اسمها vesicular breathing with prolonged expiration والكاركتر بتاعته هارش. vesicular breathing with prolonged expiration. فاكر لما نفخت البالون؟ بعد ما نفختها قلت لك فضيها، بس وانت بتفضيها ضيق الفتحه بتاعتها. ايه اللي هيحصل؟ تاخد وقت طويل وهي بتفضي تعمل صوت صفاره تعمل ويزز. فهمتوني ولا لا؟ نفس الفكره. ايه الفكره؟ واحد عنده برونكيال ازمه فالاير واي ضيق اثناء الاتاك. اللي عنده سي او بي دي على طول الاير واي مع الانسبيريشن بيحاول ان هو يفتح، فالهواء بيدخل مع الانسبيريشن بيضيق الاير واي اللي هو اساسا فده الهواء ايه؟ ياخد وقت كتير، وطالما الهواء بيخرج من حته ضيقه يعمل صوت صفاره. فدايما الويزز في حالات السي او بي دي والبرونكيال ازمه اثناء الاكسبيريشن هذا النوع من التنفس اسمه فيزيكولار بريثنج ويز برولونج اكسبيريشن. كانوا زمان يقولوا بيقولوا عليه هارش. هو فعلا الكاركتر بتاعته هارش، هما زمان بيقولوا ايه؟ هارش فيزيكولار، الكلمه دي غلط. هو اسمه فيزيكولار بريثنج ويز برولونج اكسبيريشن والكاركتر بتاعته هارش. انا لما بقول فيزيكولار بريثنج ويز برولونج اكسبيريشن بتكلم عن الديوريشن. لما اقول هارش دي الكاركتر. انت عارف يا دكتور الدنيا هوا اهو بره وانت فاتح الشباك على الاخر. ما انتش سامع صوت الهواء او سامع بسيط. لو انت جيت قفلت الشباك وسبت حته زيق كده رفيع حته صغيره مفتوحه تسمع صوت ايه؟ صواريخ داخله منه. فهمتوني ولا لا؟ نفس الفكره. كل ما يكون الاير واي ضيق كل ما الصوت يبقى علل يا دكتور. التنفس في الكبار فيزيكولار بريثنج، في الاطفال هارش فيزيكولار بريثنج. الاطفال الدايمتر بتاعهم بيبقى ايه؟ خلصت ولا دكتور؟ سهله الحته دي يا ولاد؟ فيها اي مشكله لغايه دلوقتي؟ بصوا بقى عشان اللي جاي مبني عليها. ما راي حضراتكم لو كانت التيرنال برونكيول اهي وادي الالفيولاس اهي بس الالفيولاس اوت اوف فانكشن. فالهواء دخل كده وقف هنا قال اعمل ايه اعمل ايه مش عارف يكمل. عمل شويه جاز اكسشينج هنا ولف ورجع تاني. هذا النوع من التنفس اسمه برونكيال بريثنج. يبقى البرونكيال بريثنج اعتمدنا على مين؟ اعتمدنا على مين؟ على البرونكيولز. فاصبح التنفس هنا اسمه ايه؟ برونكيال. وهذا البرونكيال بريثنج يا دكاتره يحصل نورمالي على التراكيه ويحصل ابنورمالي مع 3 سيز. تراكيه ايه؟ يا تراكيه ايه؟ مش تيوب واخرها ايه؟ انتوا فكرتوا ايه ولا ايه؟ تو مين برونكاي لكن مش اخرها الفيولاي. يبقى انا طول ما انا بسمع التراكيه بسمع عليها. يعني المكان الطبيعي اللي بنسمع فيه برونكيال بريثنج عندنا هو مين؟ هو التراكيه لانها ايه؟ تيوب واخرها برونكاي مش الفيولاي. فهمتوني ولا لا؟ اسمعها ابنورمالي مع 3 سيز وروق كده دماغك وركز. واحد كونسوليديشن يعني ايه؟ يعني الالفيولاي مليانه بص ودم وصديد وبتاع وبلاوي وكرات دم بيضة ومليانه كل يعني هي مش شغاله. فانا اعتمدت على مين؟ على البرونكيولز. الاحتمال الثاني في السياق ثاني سي كولابس والايبيتال تبر. والله معبره كولابس والايبيتال تبر. كولابس عن الالفيولاي ايه؟ والهواء دخل فين؟ وخرج من ايه؟ يبقى نوع التنفس ايه؟ برونكيال. نمره 3 كافيتي. الهواء دخل في كافيتي وخرج من الكافيتي. مفيش الفيولاي كافيتي كانه كافيتي. فاهمني ولا لا؟ مفيش حاجه هتكولابس وتخرج. هذا النوع من التنفس اسمه برونكيال بريثنج. يحصل نورمالي على التراكيه وابنورمالي مع الثري سيز. ما مواصفات هذا البرونكيال بريثنج؟ اولا يبقى صوت هولو كانك بتنفخ في تيوب هولو تخين شويه في جاب. مش الهواء وقف هنا قال لك اعمل ايه دي خدت وقت. الوقت ده اسمه ايه؟ جاب. الاكسبيريشن تقريبا قد الانسبيريشن او اطول منه سيكه صغيره. هو زي الهواء ما دخل زي ما ايه؟ ما خرج. بس كل ما هنالك ان هو بيخرج الاير واي ضيق شويه ممكن يطول سنه صغيره لكن غالبا الاثنين قد بعض. ما مواصفات البرونكيال بريثنج؟ صوت هولو في جاب. الاكسبيريشن اطول من او يساوي الانسبيريشن. وهقول لك صفاتين كمان. اميز ازاي ان المكان ده فيه برونكيال بريثنج؟ قول لي هولو وفي جاب واكسبيريشن اطول منها ويساوي الانسبيريشن وزي الصوت اللي انا سامعه على التراكيه.
لو الصوت اللي هنا زي اللي انا سامعه هنا يبقى اللي هنا برونكيال ولا ايه يا ولاد؟ اقول لكم من الاخر يا ولاد، اقول لكم من الاخر، احلف ازاي ان المكان ده فيه برونكيال. اخلي المريض يقول 5 4 بشويش اللي هي ويسبري. هي لو سمعت الويسبري يبقى المكان ده فيه حاجه من الفريزي، يبقى هذا النوع من التنفس. ففي قاعده بتقول ايه؟ to confirm bronchial breathing اعمل حاجتين. compare with trachea and do whispering electronically. وانا بقول لك يا ولاد الويسبرنج ما بيكذبش. الويسبرنج ما بيكذبش. الويسبرنج ما بيكذبش. ماشي يا ولاد؟ هتفهم حاجه؟ هتفهم حاجه؟ الويسبرنج ده يفك لك تواصل. انت ممكن في ناس بتعمل ايه؟ يمشي على الشيست كله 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 ويسبرنج. الحته اللي يسمع فيها ويسبرنج يقول لك بس ستوب، خد نفس، الحته دي فيها برونكي، انا عندي حاجه من الفريزي. ماشي يا ولاد؟ في امتحان الدكتوراه كانوا عايزين يسقطوني. ايوه بدي كورسات بقى وشبابني حد وبلقطني في الاسم، واخد بالك؟ طلعوا سقطوا، فجابوا لي حاجه، خدوني في اوضه كده لوحدي، مكتبه معموله على العالم كله، ودخلوا لي حاله، قالوا لي ربع ساعه تخلص العيان ده وبعدين تمتحن. طب الحاله ايه؟ قالوا لي دكتور انا بقول لك الحاله ايه؟ مفيش حاجه، انت عندك العيان واشتغل معاه ومالناش دعوه. فليه بفحص العيان؟ فانا قلت حاله التشيست، عملت انفكشن بالبيشن بالكشف وسكوتيشن. هم اللي بعملوا سكوتيشن انا بسمع بالطريقه دي. كل ما احط اقول له 4 كل حاجه سامحها. كل وسطي وش وجنب وظهر وكل حاجه، فاهمني؟ فانا احط ايدي على العيان مش سخن. يا عم انت محبوس في العمود بقى برونكو هرمونيا ولا حاجه وبتاع وكده، ما هو كونسوليشن في كل حته. قال لي لا. قلت له طيب انت محبوس ليه؟ قال لي قبل ما اتكلمش معاك. قلت له تعمل وظيفتك بقى، قال لي ما فيش كده. مسلطينه عليا. ما فيش 10 دقايق دخل عليا ايه بقى الحاشيه اللي هو الخاتم اللي بيحكوني. كان ده 13 سنه. داخلين بيحكوني. خلصت، قلت له لسه ما خلصتش. قال لي طب انت العيان بتاعك عامل ايه؟ مش لازم تخلص. انا كده ساقط يعني. انا ده روتين. حالتك ايه؟ قلت لهم والله العظيم زي ما بقول لكم كده يا ولاد والله بضحك عليكم. قلت لهم حالتي فيها مالتيبل كافيتس سراوندد باي كونسوليشن. حد فاهم حاجه؟ انا قلت كونسوليشن مش مع العين مش سخن مش توكسيك يعني. قلت كل ايه كولابس اللي على الناحيتين ده. ما ينفعش غير كافيتس. قلت لهم مالتيبل كافيتس سراوندد باي كونسوليشن. بصوا لبعض. قالوا لي انت مين اللي غششك بالحاجه؟ قلت لهم والله انا حد غششك. قالوا انت شفت السي في بتاعته انت عارف؟ قلت لهم والله اول مره اشوفه. فاهمين حاجه؟ هم سقطوني برضه فاهمين؟ ايوه بس انا والله انا ما شفتش عندي قبل كده بس والله كانت الرساله اللي حبيت اقولها لك والله العظيم حصل اقسم بالله والله العظيم بس انا خرجت انا صرت مبسوط انا خلصت العيان انت فوق في نفس الوقت تطلع في الدكتوراه من اول مره احنا لازم نعيد يعني ايه انا ما اعرفش اي حاجه. انا كل معلوماتي عن العيان كل معلوماتي ان هو عنده مالتيبل كافيتس السراوند باي كونسوليشن. وانا عرفت منين؟ اصلا ما سالنيش اسئله ثانيه. انا اتفضل عرفت ازاي؟ اتفضل ايه؟ والله زي ما بقول لك انت عارف والله ده انا عرفت. عرفت بعد كده في الكواليس بقى انت اللي هشك والله العظيم كنت اول مره بس انبسطت. قعدت ادور عليه تاني ما لقيتوش. فهمت؟ طب الحاله كانت ايه؟ وانا ما اعرفش انا ما شفتش انا لا شفته قبل كده بس انا كلامي صح وما حدش لقيته. يعني ايه اللي ممكن يعمل كده؟ اللي يعمل جايز كونجنتال جايز برونكيسس معنيف اي حاجه ما اعرفش. انا ما اعرفش انا ده كل اللي لقيته في العيان. ما فيش اي حاجه ثانيه بص في المريض. فاهمين يا ولاد حاجه؟ وقلت رساله لازم اوصلها للطلبه. رساله مش تنجح من اول مره. لا بصي البكالوريوس الماجستير الزماله الحاجات دي بتخدي هو الدكتوراه بس عشان دي في اخر حاجه انت بتعملها فايه هو ده مطلوب يعني عشان ما تبقاش ما تفرطش فيه لازم بس انا كنت بارد يعني مش من النوع اللي هو ايه انا مدي الدنيا صدمه اصلا مش فارق معايا حاجه مش باخد الحاجه على صدري قوي. عندكم بقى في حد في بنت يبقى عندها امتحان ب 10 درجات وما تنامش. فاهمين ولا لا؟ ما ينفعش. والله كده اصل بتاع اللي ربنا عايزه فاكرني كنت بقعد اذاكر كده في الدكتوراه والله وربنا فتحت اقسم بالله فتحت. كنت بروح الحصه الساعه 7 الصبح اخلصها واطلع على الامتحان وخلص الامتحان واروح اكمل شغلي. فاهمين ولا لا؟ كده والدنيا مشيت ازاي؟ كنت بقعد اتعصب كده واتشنج وكلام ولا صدمه
هو بس يوم الامتحان بتستنى بس ده المفروض ده اللي دل عليا، ده ما اعرفش حاجه ثانيه غير كده. غير كده خلاص الدنيا كانت ماشيه وزي الفل. انا القصد ايه يا ولاد؟ الرساله ايه الخلاصه يعني؟ الويسبرنج ما بيجيبش. لو زنقت في حاجه تعمل ايه؟ يجوا في الامتحان يحط لك علامه كده على الشيست تاني يقول لك اسمعني الحته دي يعني. قول لي انت سامع ايه؟ فانت المفروض تعلق على ايه؟ على البريس ساوند ولا الاديشن ساوند. فانت اعمل حركه عشان خاطري. اصلا انا هحط لك علامه. هو بيقول ايه؟ بتسمعك؟ وانس ان انت سمعتيها يبقى المكان ده ايه؟ حاجه من الثري كان مهم الصبح وانا طولت عليك لسه يعني في الطبيعي انا لو هو ما عملوش حاجه مش هسمعها. مش هتسمعيني وانس انها سمعت يبقى حاجه من الثري فهمتيني ولا لا؟ فانا بنصحكم لما تعرف نوع التنفس لو قال 4 بشويش وسمعتها يبقى هذا النوع من التنفس. انا بقالي 5 دقايق بلف حوالين المعين عشان احلف ان انا عندي برونكال بريدنج في مكان ما في مكان ما اعمل ايه؟ يبقى الويزنج ما بيكذبش، الويزنج ما بيكذبش، خلصت انتهى. طيب بص يا دكتور هذا فاضل لي معلومتين. هذا البرونكال بريدنج يسمع نورمالي على التراكيه. مين فاكر سيرفس الهاند والتراكيه؟ محدش فاكر ها؟ دي 6 ها؟ لغايه دي 4 تحتيها هنا في لانج تيشو، في لانج تيشو يعني في الفيولاي وفي الفيولاي فاسمع عليها ايه؟ فيزيكولار يعني انا اسمع اجي من ورا كان عندها فرعيات اسمع هنا ايه؟ برونكال برونكال لغايه لما اجي عند تي 4 اسمع فيزيكولار. مرات تركز في الساين دي مهمه. ليمف نود تكبر هيلز تقفل الالفيولاي يمين وشمال وفوق وورا فالهواء يفضل مكمل في برونكس فاسمع برونكال بريتنج في الميد لاين تحت مستوى التراكيه اسمها ديسبن ساين. سؤال شهير ما هي الديسبنز ساين؟ ليها صوره كده قدامك برونكال بريتنج below the level of trachea اللي هو تي 4 due to interbronchial lymph node enlargement. ايه اللي هيكبر lymph node في هذا المكان؟ يا تيومر يا تي بي. اللي هيكبر lymph node هنا يا ايه؟ يا تيومر يا تي بي. فهتلاقي في برونكيال بريدنج تحت مستوى التراكيه. كمان مره التراكيه من سي 6 لسي 4 في الميد لاين طول ما انا بسمع ايه؟ بسمع برونكيال لكن تحتيها اسمع ايه؟ لو سمعت برونكيال تحتيها يبقى في ليمف نود كبر ضغط على الالفيولاي. لما ضغط عليها الهواء دخل في برونكس وخرج منها. دخول الهواء في برونكس وخروجه منها يعمل حاجه اسمها برونكيال بريثنج يبقى اسمها ديسبنز ساين. علمتوا عليها؟ مش لاقيها؟ كبرتي ما انا بسمع برونكيال هنا في الميد لاين في الميد لاين لغايه هنا هسمع برونكيال. انا بتكلم عن الميد لاين مش في الامام. انا بسمع في الباك زي الصوره اللي قدامك. بص يا كابتن المعلومه الثانيه البرونكال بريثنج ده انا يكفيني جدا وشاطر وممتاز ورائع لو جيت قلت لي ان الحاله فيها برونكال بريثنج وعلى راسي من فوق. يجي بقى دكتور رخم وبيرخم عليك وعايز مستوى عالي قوي يقول لك ايه انواع البرونكال بريثنج؟ تقول له 3. في نوع تيوبولر وفي نوع كافيرنس وفي نوع امفوريك. تيوبلر كاني بنفخ في تيوب. عارف التست تيوب كده؟ تنفخ فيها هو داخل في تيوب وخارج من تيوب، تيوب وخارج من زي الكونسوليشن. الكونسوليشن الفيولاي مليانه على فكره انتوا فقدتوا التركيز وانا فاضل لي 5 دقايق ونمشي. فركزوا فيهم عشان امشي وربنا ما يمشي انا ما مش فاكر. خلاص فخليكم حلوين كده احسن لكم. ركزوا معايا عشان نخلص. يلا الحته اللي جايه رخمه ومش واضحه في كتاب النظر. وانا اشرح حاجه صعبه جدا خلاص؟ ومش تفهمها بالملي ايه رايك؟ لان محتاجه رسمه. ممكن نركز؟ يلا انا بقول دلوقتي دخول الهواء وخروجه في برونكس والالفيولاي مش شغاله زي الكونسوليشن بيعمل برونكيال بريدنج اسمه تيوبلر. دخول الهواء في كافيتي كده مش كافيتي يبقى اسمه كافيرنس زي واحد عنده ابسس او تي بي كافيتي او حاجه يبقى في نوع اسمه ايه؟ تيوبلر ونوع اسمه ايه؟ كافيرنس. تيوبلر زي الكونسوليشن زي الكولابسوس بيتا برونكس. كافيرنس كافيتي ابسس او تي الابسس ده لما يفضي يبقى كافيتي او تي بي عامل كافيتي. حلو. فاضل نوع اسمه امفوريك. امفوريك برونكيال بريثنج يعني ايه؟ امفوريك ده صوت قوي شويه بيرن شويه بالظبط. عارفين يا اولاد قاروره الميه اللي هي 10 لتر دي الفتحه بتاعتها ايه؟ صغيره عشان بتحط على الكولدير كده مش كده وهي مساحتها كبيره. انا جبت القاروره دي وفضيتها من الميه وجيت عند الفتحه بتاعتها ونفخت كده وانت بتنفخ هتلاقي بتعمل صوت بيسمع. الصوت اللي انت سامعه ده اسمه امفوريك. وده معناه
ان الهواء اندفع من حته صغيره على مساحه كبيره، وله في الطب 3 أو 4 عايزين نتناقش فيها. ايه الاسباب بتاعتنا؟ ركز معايا الله يبارك لك. هنا كده حوالين اللنج يا اولاد اللي بالاسود دي البلوره. دي البلوره. ليها فيسرال وليها فرايتا اللي هي كما تعلمون، وده البلوره الساكن. دي البرونكس، المنظر ده انتوا عارفينه. البرونكس اهي بتتقسم كده صح؟ يلا مين يشرح لي المنظر ده؟ ايوه برونكو جلوبال. يلا عايزين نعيش اللحظه دي. يلا عيش اللحظه دي. خد نفس. الهواء ماشي كده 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 كده، جه من حته صغيره على مساحه ايه؟ يعمل نوع من التنفس اسمه انفوري، ده تبع مين؟ هل في قلب يغير؟ يبقى ده مش فيزيكال. فهمتوني ولا لا؟ وده داخل في مين؟ في برونكاس وبرونكال، بس نوع البرونكال هنا ايه؟ لان الشرط اللي احنا قلناه تطبق ان انا جاي من فتحه صغيره على مساحه، يبقى المساحه الكبيره عندنا هي مين؟ هي البلوره الساكنه. اتفهمت الحته دي؟ ده اول حاجه. ثاني حاجه هنا كده يا ولاد في عضله، في عضلات كده صح؟ في نيوموثوركس، في حاجه اسمها كلوزد نيوموثوركس واوبن نيوموثوركس وفيشن نيوموثوركس. كلوزد يعني ادرس ربشارين شويه هواء صغيرين حصل لهم ابزوربشن ولا كده في اي حاجه وده سهل ومش عايزينه ومحدش بيحس بيه. اوبن نيوموثوركس واحده حبت تقتل جوزها، فهو نايم كده فات راح جاي بس كده من المطبخ ما ماتش، متخيل ما عملش ليه؟ اقول له عملت كده وطلعت، عملت كده وطلعت، حلو كده. ايه اللي حصل؟ ركزوا معايا الله يبارك لكم. راحت فاتحه كده، عملت فتحه من بره وفتحه في البلوره وفتحه في البرونكس. الفتحه اللي في البرونكس وفي البلوره قدام بعض. لما طلعت بالسكينه راحت العضله اللي هنا عامله سبازم قفلت. اصبح الكونكشن من الداخل. كلكم فاكرين ان الكونكشن في النيوموثوركس من الخارج وده غلط. الكونكشن منين؟ ايه اللي بيحصل؟ الفتحه دي قدام دي صح؟ ده اسمه اوبن للنيوموثوركس. ركز معايا اثناء الانسبيريشن. كده كده يملى مين؟ اثناء الانسبيريشن. انا عندي شاهدين، الشاهد الاول مش لو بيعمل حته صغيره على مساحه كبيره يعمل برونكل بس نوعه ايه؟ انفوري. الشاهد الثاني يا اولاد مش الهواء عمال يدخل ويخرج. هل اللنج بيحصل لها كولابس؟ عشان كده جوزها ما ماتش. كيف تقتلين زوجك؟ كيف تقتلين زوجك؟ مش هو نايم وهو واقف واجيب وراه لابس كده كده بزاوية وانت فيها لفه كده جوه فاهمه؟ بزاوية. ليه بقى؟ دي بتاعت الناس البروفيشنال. ازاي يعني يا ولاد؟ لما السكينه دخلت كده عملت فتحه في البلوره وفتحه في البرونكس مش قدام بعض. عملت فتحه في البرونكس هنا. عملت فتحه في البلوره هنا. قول لي ايه يعني؟ ولا احنا فاهمين اي حاجه؟ انا عارف انه مش فاهمين. ده طبيعي واقع يعني. اثناء الانسبيريشن هيجي الهواء هوبا كده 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 يعدي كده، بس المهم مش بيعدي فتحه صغيره على مساحه كده. لا انفوري بس خلينا مش موضوعنا بقى. دلوقتي الهواء جه دخل كده اثناء الانسبيريشن فمال مين؟ البلون. اثناء الانسبيريشن بص دي بتلزق هنا مش دي بتلزق هنا ودي بتلزق هنا. فاهم حاجه؟ فالهواء ما بيشربش ياخد نفس يدخل بعدين. طب هو لما عمال يدخل هواء في البلون ما بيخرجش ايه اللي يحصل في اللنج؟ كولابس. مالي الفتحتين مش قدام بعض. لما يكونوا مش قدام بعض يجي الهواء يعدي كده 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 ويدخل هنا. وبعدين لما يجي يخرج دي بتقابل دي ودي بتقابل دي فبيقفل. يبقى يقول لك acts as a valve. يسمح بمرور الهواء للبلوره ولا يسمح؟ هو يعني ايه صمام يا ولاد؟ يعني هو ايه يعني ايه فيس كده؟ رايح جاي فهمتوني ولا لا؟ انا هنا ايه اللي حصل؟ فالف يعني الهواء عمال يدخل في مين؟ في البلوره وما بيخرجش يدخل في البلوره بيحصل مشكلتين. المشكله ان اللنج اللي عندها المشكله دي بقت كولابسز وبعدين البلوره عماله تتملي قوي تروح زقه القلب على اللنج الثاني فاللنج الثاني تكولابس يموت. كيف تقتلين زوجك؟ هخلي الفتح اللي في البلوره مش قدام الفتحه اللي في البرونكس فبالتالي تشتغل كانها فالف. اما لو خليت الفتحتين قدام بعض الخبطه اللي هي عموديه الاثنين هيبقوا قدام بعض الهواء هيدخل ويخرج مش هيموت وهينتقم منك. عشان كده بصي اللي يضرب هي ضربه واحده ضربه معلم. عشان كده بقول البروفيشنال القاتل المسلل الخطر اللي هو السفاح يعرف هي ضربه واحده هي خبطه واحده وخلاص. فاهماني ولا لا؟ يقول لك واحد ده خد 30 خبطه وماشي ما هو خد اي كلام
يبقى الفكره كلها هي خطه واحده قاتله تؤدي الى تنشن نيوموثوركس. دكتور الخلاصه امفوريك بريسنج في الطب له 4 اسباب. بس قولي فاهمين ولا لا؟ برونكو بلورال فيستيول اوبن نيوموثوركس اوبن نيوموثوركس ايوه ما هي برونكو بلورال فيستيول بقى ظلموا. انتوا هتجننوني ليه؟ دكاتره اللي عنده البرونكو بلورال فيستيول زي الاوبن نيوموثوركس بالظبط اللي هو بيدخل. طيب تنشن نيوموثوركس طبعا او لو واحد عنده عنده كافيتي كبير. لو في كافيتي كبير ممكن اسمع عليه برضه ايه؟ امفوريك. الخلاصه ما انواع البرونكال بريثنج؟ ها انواع البرونكال تيوبولار كونسوليشن كافيرنس كافيتي ها امفوريك. ما اسباب الامفوريك؟ 4 برونكو بلورال فيستيول اوبن نيوموثوركس تنشن نيوموثوركس ولو واحد عنده بيج كافيتي. فهمت ولا لا؟ يبقى احنا عندنا البريث ساوند يا فيزيكولار بريثنج يا فيزيكولار برولونجد اكسبيريشن يا برونكال بريثنج. والبرونكال بتتقسم داخليا الى 3 انواع. طبعا انت اللي هيجي لك برونكو بلورال فيستيول في الامتحان ولا هيجي لك تنشن ولا اوبن نيوموثوركس، لكن دي مهمه جدا في النظري. هتسمع كلمه امفوريك وبقى بيلي ده فهمتها. فهمت يعني ايه امفوريك؟ فهمت يعني ايه كلمه امفوريك؟ مش هو الاسبوع اللي جاي على خير.